ونفضل نحكي في فيديو عن اليوم عاملين مفاجأة وأنا كتير متشوقة. مش عارفة شو المفاجأة لحتى هلا، بس أنا يعني يمكن على بوظ أي إشي، بس أنا أتوقع مفاجأة كبيرة كبيرة كبيرة. ف أما تشوفوا المفاجأة حطوا لايك وشير وسبسكرايب للقناة بحبكم. يلا نبلش. طبعا يا جماعة زي ما انتم شايفين احنا بمناظر كتير حلوة كتير عجباني وما خاطري اطلع منها في نهاية ساعة انا بلعب. فطلعوا بأحلى الأضواء والدنيا ليلة كتير حلوة. أنا حابة أرجع هالمكان وأنا متشوقة جايبة أتحمل. هم بيقولوا لي انتوا بعيد، بس ماني عارفة إذا بقدر يعني أمشي هاي الدرجة أو إشي. تابعوا فيديو للنهاية وأنا كتير بحبكم. رجعتكم. طبعا يا جماعة هلا إحنا رايحين على مفاجأة بابا. وأنا كتير متحمسة. أنا هلا لحالي بمزح. طبعا ان شاء الله نشوف معنا المناظر الحلوه واحنا كمان نشوفكم. فأمانة تحطوا لايك وشير سبسكرايب بحبكم. وحاجة المناظر طبعا طلعوا كتير حلوة كتير وكتير متحمسة. أنا خاطري يا جماعة اركب سرعة والجبال يجراها الأصل تفرق، لأنه والله لا تعرفوا مفاجأة. يمكن يا جماعة وكتير كتير حلو المناظر كتير أنا عجباني، لأنه الدنيا ليل وأضواء وكتير حلو. أحلى من الدنيا النهار صح؟ طبعا زي ما انتم شايفين أنا متحمسة. واليوم ما حيكون مقلب ولا أي إشي، بس مفاجأة صح؟ متأكد. فهلا هنراكم لما نوصل. طبعا يا جماعة هلا احنا وصلنا ابو زيتون وطبعا وصلنا البحر. فانا هلا نفسي اني اروح على البوزان هيك. فهلا يا جماعة احنا المكان كتير بعيد وحلو الاجواء، وايش اهم اشي انه الاضواء مضوءة وانه الدنيا ليل ما نقلع. لو ده اللي كان فيش ولا اشي من هذول اللي كانوا ولا اشي. طبعا هي شايفينها فهلا يا جماعة أنا كتير يعني في الفايدة يعني طلع هناك واو شفتوا؟ طيب يلا واخيرا شفتوا. طبعا كتير هاي الأجواء كتير حلوة. فماني عارفة هل أروح على البحر أم أروح على البوظة. يعني فكروا معي شو رأيكم؟ ماني عارفة. يلا نروح على البوظة أحسن صح؟ يس أخي أوه عن جد كيف حلو الموضوع. أبو زيتون حليب كراميل
نشتري كاكاو زرابير والفراولة والتشيكن كيك. طبعا يا جماعة هلا اشترينا البوظة طبعا ألوان. أنا حبيت هذه الألوان كتير، هي أبيض وفراولة وكاكاو. طبعا كانت محلية. فهلا يا جماعة أنا هلا صرنا نتفرج على كتير ساحات. فلا حبها الساكية مسكاها فرسكا. يا جماعة فلقت صراحة خسارة. المهم أنا يا جماعة والله هذا الألعاب عندي هذا بخلص البيتزا الموزة. أنا ألعب أروح على المساحة هاي أروح على المساحة هاي أروح على المساحة هاي وأروح على الحصان وأروح الموت وأروح على كل في الأخير لازم تخليها آخر تعرف ليش؟ لأنها أذكى إشي. فهلا بنرجعكم بالألعاب. طيب مرحبا. طبعا هلا حسأل هذا بدون صعب الطلوع. وصلت للقمة. بيو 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 دوروني. أيها العجلة الضخمة. سلموا على المتابعين. يلا اجري اجري بيو بيو بيو. طلع خيالي ما خيالي وطبعا في نهاية الفيديو أنا كتير بشكر باي معاي من أكلنا بوظة. وهلا لعبنا فأنا كتير عسى أنا خطي أنام اسمع منه على رواحة طريق الله يعني فحطوا على الجزء.